برياني افخاذ الدجاج أكلة عراقية تقليدية نحبها كلنا. اليوم راح نشوف سوا شلون نسويها بطريقة سهلة وواضحة. بالنسبة إلي هاي الوجبة تمثل كرم العراق الأصيل. خليكم وياي ويلا نبلش. 3 قطع افخاذ دجاج نضيفهم بالجدر، وياهم بصل ونوم بصرة، رشة فلفل اسود وبهارات مشكل وملح. من مغسول ومنقوع ساعة نضيفه بالجدر. نضيف مجموعة من البهارات راح اكتبها اسفل الفيديو. نضيف المي ونخليه على النار. وهنا بعد ما نجحت عندي الافخاذ هذا الشكل، نضيف المي ونخليه على نار عالية يغلي 15 دقيقة، وبعدها نصيه. طلع نخليه بهيجي كاسة ونجيب زيت يغلي. سويت هاي الطريقة حتى لا يطفر علي الزيت. هنا كمل التمن، باعوا لي الشكل شلون صاير نثري كلش حلو. وبنفس الوقت كملت الحشوة. نجيب هيجي ماعون حلو ونضيف التمن وفوقه قطع الدجاج. واللي هنا نكون وصلنا لنهاية وصفتنا لليوم. أتمنى تجربونها وتسوونها بطريقتكم. بالعافية عليكم.